اهلا بيكم. النهارده هلخص ليكم فيلم المغامره العالي نابليون اند سامانسا، لكن قبل ما نبدا لو انت جديد معانا ما تنساش تشترك في القناه وتفعل التنبيهات عشان توصلك فيديوهاتنا اللي جايه. بيبدا الفيلم في مكان ريفي مع واد اسمه نابليون وبنت اسمها سامانسا، وبنشوفهم وهما بيسرقوا ازاز البيبسي الفاضيه وبيروحوا للراجل ده اللي اسمه جودريتش، وفي المقابل خد منهم الازايز وراح مديهم حلويات ياكلوها، وبعدها بيروح مع سامانسا ويركبوا الحصان ده، وبنعرف ان جده هو اللي علمه ازاي يركب الحصان. بعد كده بنشوف جده سامانسا وهي بتزعق ليها انها خرجت مع نابليون وضحكت على جدتها وكانت جدتها مش موافقه، وبعدها بيرجع نابليون للبيت وبنعرف انه كان عايش مع جده طول الوقت ده من وهو طفل، وما بنعرفش فين ابو وام نابليون الحقيقيين وهما مختفيين فين. ونابليون بيقول له تعالى نروح السينما بالليل يا جدي، وجده بيوافق. وهم راجعين من السينما بيشوف الراجل ده قاعد مع اسد في الشارع وعمال يعزف له، والاسد ده حقيقي وكبير ومخيف واسمه ماجور، وبيقول لجد نابليون ونابليون ان الاسد ده مختلف عن اي اسد تاني، واكتر حاجه مخليه غريب انه بيحب اللبن، وده اللي لفت نظر كل الناس ليه. وكان الراجل ده هيبطل يشتغل في السيرك وما كانش عايز يرجع الاسد للسيرك عشان الاسد ده مختلف عن باقي الاسود. ولما جد نابليون قال انا بعرف اتعامل مع الاسود فرح الراجل وقال له خلاص خلي الاسد معاك. نابليون ساعتها كان فرحان، بس جده لما فكر قال يا ابني ده اسد هنربيه فين ولا هنعمل معاه ايه؟ قال له هنحطه مع الفراخ في نفس القفص يا جدي وهو ان شاء الله مش هيعمل حاجه، والنبي يا جد والنبي. وكانوا كل يوم بيدوا له اللبن يشربه، وكمان كان واضح ان الاسد مسيطر على الفراخ وكان بيخليهم يبيضوا كل يوم، وده كان باصق جد نابليون. تاني يوم كان نابليون هيروح المدرسه، وساعتها جده قال له ولا يا نابليون الاسد اللي معانا ده سر ما ينفعش حد يعرفه والا هتبقى مصيبه، وقال له خد معاك الجواب ده وصله بريد في طريقك. لما نابليون مشي جده حس بوجع في قلبه، وبنعرف انه مريض قلب بس كان مخبي كده على حفيده لحد ما تعب جامد. كان نابليون عايز يعمل زي ما جده قال وما يعرفش اي حد سر الاسد اللي عندهم، بس ساعتها قال انا اعرف سامانسا بس دي من اعز اصحابي، وخدها ودخلوا عشه الفراخ وفضلوا يلعبوا مع ماجور، وما كانوش خايفين خالص من الاسد، حتى ان نابليون كان بيحط ايده جوه بق الاسد وما كانش خايف. وكان كل شويه يروح جد نابليون يشتري اللبن لماجور، وساعتها كان قرب يفلس ويبقى مش معاه فلوس، بس كله عشان الاسد وحفيده. وتاني يوم قبل ما نابليون يروح المدرسه جده قال له تعالى يا نابليون عايز اقول لك على سر. قال له انا تعبان ومريض وشكلي هفيص قريب، وقال له مهما كان خليك قوي وشجاع واوعى تنصب على حد واسمع كلام اللي اكبر منك واوعى تلعب بمشاعر اي بنت. وقال له الجواب اللي انا خليتك تبعته ده كان لعمك عشان يجي ياخدك ويربيك ويخلي باله عليك من بعدي، وقال له في الاخر اوعى تكون عيل عيوطه وخلي بالك من دراستك. وبعدها راح نابليون للمدرسه. لما رجع من المدرسه مع سامانسا كان فاكر ان جده نايم، وساعتها اكتشف انه مات وما رضيش يعيط زي ما جده قال له، بس كان حزين من الموقف. سامانسا قالت له انت هتعمل ايه وهتعيش ازاي ومع مين؟ فكر انه يبص على صندوق البريد يمكن يلاقي رد من عمه ولا حاجه، ما لقاش رد وما عرفش ايه اللي ممكن يعمله. بس سامانسا قالت له على الاقل احنا عايزين ندفن جدك دلوقتي، وقالت له احنا ممكن بعدها نبقى نرجع ماجور على اي حديقه حيوان عشان يخلوا بالهم عليه بدل ما يموت من قله الاكل. جري نابليون يدور على اي حد يساعده انه يدفن جده. هناك قابل طالب جامعي اسمه داني وكان بيقدم على وظيفه في المكتب ده مع باقي الناس، ولكنه اترفض وساعتها كان مخنوق ومكتئب. نابليون اتكلم معاه قال له لو قلت لك على اي سر انت هتحافظ عليه ومش هتقوله لحد؟ قال له ماشي. قال له لو طلبت منك مساعده في حاجه هتساعدني وانا معيش فلوس؟ قال له عايز ايه؟ قال له عايز ادفن واحد ميت. وساعتها خاف واتخض داني من اللي سمعه. لما وصل معاه داني لجده وهو ميت قال له هو ده اللي هيتدفن، ما تقلقش دي حاجه عاديه وسهل ان اي حد يعملها. وهنا نابليون اطمن وكذب عليه نابليون وقال له ان عمه قرب يجي وممكن يحصل ده في خلال اسبوع، وساعتها عرفه السر بتاع الاسد. وزعل داني لما عرف ان الاسد عمال يشرب في ميه بس من قله الاكل ومش لاقي فلوس يجيب له بيها لبن. بعدها داني ساعدهم ودفنوا جده، وكان هو وداني وسامانسا والاسد واقفين جنب جثته وهو مدفون. تاني يوم داني كان قلقان على نابليون وعلى اللي هيحصل معاه وازاي هو ممكن يعيش في الظروف الصعبه دي، عشان كده داني قال له تعالى اقعد معايا لحد ما عمك يجي. وبالرغم من ان نابليون عرف ان عمه مش هيجي مرضيش يقول كده لداني. وساعتها سامانسا جت وقالت له يلا عشان نروح للبيت اللي داني عايش فيه. وساعتها هو اتكلم مع داني وقال له قول لي بس على الخريطه دي ازاي انا ممكن اروح لبيتك، وساعتها وصف له داني الطريق. بعدها قال له خلي بالك من نفسك وانت رايح. وبنشوف نابليون وهو بيشتري كميه كبيره من اللبن عشان يعرف يتحرك مع الاسد ومع سامانسا. وقبل ما يمشي من هناك فضل واقف مع سامانسا شويه واداها فرخه كنوع من الهديه والتعبير عن حبه ليها. سامانسا قالت له انا كنت مبسوطه قوي وانا معاك يا نابليون وخلي بالك على نفسك وعلى الاسد.
الاسد. وتاني يوم الصبح لما مشي لقى سمانسا جايه معاه على الطريق وكانت بتقول له انا هاجي معاك، وهو قال لها لا دي رحله خطيره وهنعدي فيها من اماكن خطيره وانا هخاف عليكي من كده. قالت له بقول لك ايه، انا سبت جواب لستي وعرفتها اني همشي ومش هسيبك اكيد لوحدك في الرحله اللي انت رايحها دي، خلص بقى وخلينا نمشي من هنا. ومن هنا بدات الرحله بتاعت نابليون وسمانسا مع الاسد، وكانوا ماشيين معاه ومش خايفين منه خالص، حتى انها كانت بتمسكه من ديله من غير خوف. ولما كانوا ماشيين جنب الجبل شافوا اسد الجبال اللي كان بيشكل خطوره عليهم وعلى الاسد اللي معاهم، وساعتها شاف الفرخه اللي معاها في الشنطه وكان عايز ياكلها، راح هاجم على الشنطه وسمانسا شافته وخافت وجريت، وكانوا مش عارفين يعملوا ايه والفرخه عماله تحاول تجري من اسد الجبال. وساعتها نابليون قال لماجور اجري ورا الاسد ده وانقذ الفرخه بسرعه، وجري ماجور وراه وراح عامل صوت كبير خوف اسد الجبل وهرب على طول وانقذوا الفرخه. وبعدها وهم ماشيين كانوا المفروض يعدوا من البركه دي، بس الاسد بيخاف من الميه ومش عايز يعدي منها، وهم فضلوا يزقوا فيه عشان يعدي لحد ما وقع فيها وراح معدي. وبعد شويه كلهم حسوا بالتعب وكانوا عايزين يقعدوا حبه ويرتاحوا ويقضوا الليل في حته امان. بيبص نابليون جنبه لقى كوخ كده وقرر انه يروح يبات فيه هو وسمانسا والاسد، وفعلا دخلوا من غير ما حد يشوفهم. ولما صحيوا الصبح راحوا حالبين البقره عشان يجيبوا منها لبن ليهم وللاسد اللي معاهم، وقرروا انهم يسيبوا الفرخه هناك عشان تقعد مع باقي الفراخ اللي زيها، وكان باين على الفرخه انها مبسوطه وسابوها وكملوا الرحله. وكانوا ماشيين في الطريق وكانوا بيعدوا جبل خطير كان قال لهم عليه داني، وساعتها الاسد كان تعب وكان عايز يقعد يرتاح شويه على المنحدر الخطير ده. فعلا قعد وكان نابليون خايف عليه وعمال يحاول يزق في الاسد عشان يتحرك، بس في الاخر نابليون اتزحلق ووقع ومسك في الصخور. بس ساعتها سمانسا ادت له الحبل اللي مربوط في الاسد ونابليون مسك فيه والاسد اتحرك، وده اللي ساعد نابليون انه يطلع من الحفره دي. جدة سمانسا بلغت البوليس عشان يعرفوا يوصلوا للبنت، وراحوا على بيت نابليون وجده عشان يعرفوا مكانها، بس ساعتها ما عرفوش اي حاجه وشافوا المكان اللي كان مدفون فيه جد نابليون. بعدها كانوا قاعدين مريحين شويه وكان نابليون بيجمع الحطب عشان يولعوا نار، وهجم عليهم دب اسود كبير ومخيف، وساعتها نابليون كان بيحذر الاسد ويقول له الحقنا يا ماجور، وراح قايم الاسد وهجم على الدب بقوه وفضلوا يتخانقوا مع بعض، وفي الاخر الاسد هو اللي كسب. وفضلوا يتمشوا كتير وكانوا تعبانين من كتر المشي وكانوا حاسين انهم تايهين، وعرفوا قد ايه الواحد صعب عليه انه يروح مكان كده مشي وخاصه لو ما يعرفوش. وكان نابليون بيدور في المكان وكان سايب سمانسا مع الاسد اللي قام وسابها ومشي في حته وهي مشيت وراه لحد ما شافت مجموعه من الخرفان، وهنا عرفت ان دي مزرعه داني وجريت عشان تبلغ نابليون بوصولهم هناك. لما وصلوا هناك داني كان فرحان ومبسوط انه شافهم تاني وانهم عرفوا يوصلوا، بس هناك بقى نابليون قال له انا بصراحه كنت بكدب عليك، عمي ما وافقش انه يجي وما ردش عليا اصلا، وانا قلت لو كده انا هسيب البيت واجي لك هنا في المنطقه دي اعيش معاك واعرف اربي ماجور براحتي. وساعتها بيقول لهم اصلا كده غلط على ماجور، وهو لازم يروح حديقه الحيوان ويلاقي الرعايه اللي هو عايزها، وانت يا سمانسا لازم ترجعي لستك واكيد هي قلقانه عليكي وعايزه تعرف مكانك. وساعتها بنشوف واحد اسمه ماركوس كان واقف بيسمع داني واللي معاه وبيشوف الاسد بيقرب منه ويتفزع من حجمه. تاني يوم داني بيروح بيت سمانسا ويكلم ستها، بس هي افتكرته لما شافته مع نابليون وراحت قافله الباب ومتصله بالشرطه على طول تبلغه. على طول الشرطه جت ومن غير كلام مع داني خدوه على الاسم على طول عشان يعرفوا ايه الحكايه بالظبط. بيشرح للشرطه كل حاجه ويحكي لهم اللي حصل مع نابليون وسمانسا، وبعدين بيقعد يستنى يشوف هيعملوا معاه ايه، وبيشوف رسمه على الحيطه لواحد مطلوب القبض عليه، والواحد ده هو ماركوس اللي قاعد مع نابليون وسمانسا في البيت دلوقتي. حاول يشرح ليهم ان اللي بيدوروا عليه ده هناك في البيت وممكن يشكل خطر على العيال، بس محدش عايز يسمعه ولا ياخد بكلامه، لحد ما سابهم وهرب عشان يلحق ينقذ العيال، وراح مستخبي ورا العربيه وهجم على الراجل ده اللي كان معاه موتوسيكل وخدوا منه عشان يلحق يهرب بسرعه ويروح لنابليون وسمانسا، والشرطه كانت بتجري وراه، وبعدها عرف انه يدخل وسط الغابه وما يعرفوش يجروا وراه، بس هم استخدموا طياره هليكوبتر، وبعدها داني عمل حادثه وخبط في شجره وبوظ الموتوسيكل وما عرفش يكمل بيه الطريق. وبعدها بنشوف الشرطه وهي بتجري ورا داني، وبعدها بيجي لهم مكالمه تقول لهم ان كلام داني صح وان اللي عنده ده هو مارك اللي مطلوب القبض عليه. بيوصل داني للبيت ويشوف ماركوس هناك، وكمان بتكون طياره الشرطه جت وبيجري عليه داني ويوقعه على الارض، ورجاله الشرطه بتمسك ماركوس على طول ويجري داني يشوف العيال والاسد فين، وبعدها بتقعد رجاله الشرطه مع سمانسا عشان ياخدوها يرجعوها لبيتها. اما نابليون بياخد الاسد ويمشي ومش عارف يروح فين ولا يعمل ايه، وعشان كده بيجري على طول داني يروح يدور عليه، ولما وصل ليه قال له انت رايح فين؟ قال له هروح للبريه في اي مكان اعيش فيه مع الاسد، بس داني قال له لا انت جدك ما وصاش بكده، وخلي ماجور معانا وتعالى نرجع للكوخ بتاعي نعيش هناك ونربيه. وبيخلص الفيلم على كده. في النهايه لو عجبك فيلم النهارده ما تنساش تشترك في القناه وتفعل التنبيهات عشان لسه عندنا ملخصات ناريه هتنزل. اشوفكم الحلقه الجايه وسلام.